السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير. حلقة جديدة من حلقاتنا هنتكلم في الكورة مع عبد الرحمن. هنتكلم النهاردة بقى عن ماتش الزمالك والمصري اللي خلص بفوز الزمالك بنتيجة كبيرة. تمام، تاني الزمالك كسب المصري بنتيجة كبيرة بنتيجة 3-0. ماتش كان حلو قوي، ماتش كان فيه لعب كوره جميل قوي. اللعيبه كلها النهارده كانت فايقه، يعني انا 11 لعيب النهارده باستثناء ناصر ماهر اللي عليا بعض اللغط عليه. كانت اللعبه كلها فايقه، اللعبه كلها حرفيا قفلوا صفحه وادي دجله وابتدوا ان هم على الماتش يلعبوا في الماتش الجديد. زي ما قلنا التشكيل اول امبارح او امبارح هتلاقي كده حاجه التشكيل في تحت، انزل اتفرج عليها. التشكيل زي ما قلنا طلع الحمد لله بنسبه 90% مع بعض التغيرات. اولا بس انا حابب ان انا اشكر جدا جدا يانيك فيريرا. حابب اشكر اللعيبه دي. يعني النهارده اللي قاعد يتفرج عن الماتش او اللي قاعد يتفرج على الماتش هيبقى عارف ان اللعيبه النهارده عملت اقصى ما عليها حرفيا بجد. يعني تعال نشوف التشكيل كده بتاع الزمالك. ابتدى بمين؟ الزمالك ابتدى بحراسه المرمى محمد صبحي، باك يمين عمر جابر، اتنين مساكين حسام عبد المجيد وزي ما قلنا محمد اسماعيل، بنتايك قدامهم دونجا. وحابب اشيد بدونجا. دونجا لعب ماتش النهارده ماتش كويس جدا، وده اللي الواحد حبه. يعني الواحد لما بيطلع ينتقد لعيب هو مش بيطلع ينتقد لمجرد ان اللعيب اداؤه وحش او ان اللعيب مثلا عايز اخد لقطه على حس اللعيب ده او ان انا انتقد ده. لا، انا حابب ان انا بطلع انتقد، او اي حد بيتفرج على كوره او اي حد بيحلل او بيتكلم في الكوره بشكل عام لما بيطلع ينتقد هو بيطلع ينتقد عشان عايز الاحسن للنادي بتاعه ليس الا. نونجا النهارده عمل ماتش حلو قوي. تمام. عبد الله السعيد، ناصر ماهر، خوان الفينا ده انا حاسس ان هو مولود في 100 عقبه، مش عارف ليه. الواد قليل الادب بجد، الواد قليل الادب في الكوره قوي. يعني الواد ده المدافعين، وده اللي احنا قلناه ساعه التقديمه بتاعته. ارجع برده الفيديو تقديمه خوان الفينا هتلاقينا برده بنتكلم ان الواد ده هيتعب المدافعين كلها هتعمل حساب لاخوان الفينا. ادم كايد وعليه علامه استفهام بالنسبه له قدام عدي الدباغ. وبرده امبارح قلت ان عدي الدباغ لو جاب جون هتفتح معاه. هو الجون يبان ان هو سهل وضيع فرصه ما تضيعش، بس يعني هو جاب جون يعني افرح، هو جاب جون. فالراجل ده مهاجم، الراجل ده بيتحرك من ورا المدافعين كويس جدا. الراجل ده قاري الملعب كويس جدا، بدليل ان الشوط الاول لما في كذا كوره اتلعبت من ورا المدافعين بتوع المصري قدر ان هو يستغلها. اي نعم كان اوفسايد، فلو اتاخر شويه، لو خد القرار متاخر شويه هيقدر ان هو يعني القرار سريع شويه يقدر ان هو يروح هو والجون من غير اي اوفسايد. تعال بقى نتكلم شويه في تاكتكس. لما يبقى معاك مدرب فاهم هيقدر ان هو في الماتشات اللي انت كجمهور او ان انت كمشجع عايزها هيعمل لك اللي انت عايزه. طب انا ليه بقول كده؟ بقول كده لان يانيك فيريرا من المدربين الشاطرين، مش دفاعا عنه، الراجل ممكن يكون عنده غلطات كتير تمام، بس لما الراجل يجي ويقفل لك على مفتاح اللعب الاهم في المصري وهو ده غموم، فالراجل ده اذا هو فاهم هو بيعمل ايه. بجانب ده انت معاك باك شمال تقيل، عليه ماتشات اتكلمنا فيه ان هو بنتايج الراجل ما عامل موسم من اول موسم مش احسن حاجه، بس لما بتحتاجه في الماتشات الكبيره الراجل موجود. النهارده ده غموم، الراجل ما لمسه، يعني ما كانش ليه فاعليه الهجوميه زي ما كان ليه قبل كده في الماتشات اللي لعبها المصري. صلاح محسن الراجل لما اتلعب عليه مساكين فاهمين. محمد اسماعيل بالمناسبه مساك كويس قوي، الراجل واثق في نفسه. الثقه دي ممكن تكلفه في بعض الاوقات، بس على الاقل انا بلعب اول ماتش جماهيري، ماتش محتاج ان الزمالك يكسب فيه، فانا واثق في نفسي. فالراجل ده هتاخد منه شغل حلو قوي، لعبه اساسي. نقطه كمان ان انت دونجا لما الراجل فعلا خد الايقاف بتاع وادي دجله والراجل رجع تاني، هو الراجل عاوز يلعب وعاوز يثبت نفسه. فكل الناس النهارده تحس ان هي مجموعه واحده، وده اللي الواحد حبه. يعني في الاول او في الاخر ده اللي الواحد حبه. انا لو هاجي اقيم اللعيبه او لو هاجي ان انا بعين المشجع هبص على اللعيبه دي، فاولا هقول ان محمد صبحي ما راحش عليه كور كتير، فالراجل انا هديله 8. عمر جابر بالجون اللي جابه فهو 9 من 10 بالنسبه لي. عمر جابر النهارده برضه عمل ماتش كويس تمام. حسام عبد المجيد لسه، يعني حسام عبد المجيد بس محتاج حد يتكلم معاه. يا حبيب قلبي مش في كل الوقت بتلعب لونج بول، يعني انت بتلعب عايز تلعب لونج بول عشان تنجز الهجمه، بس اسمع كلام اللعيبه اللي حواليك، اسمع كلام كباتن الفرقه، اسمع كلام اللعيبه الكبيره اللي في الملعب.
بس، وانت تبقى لعيب كويس، وانت كده لعيب كويس، بس انت محتاج قرصه ودن شويه، ومفهوم حوار التجديد ده تشيله من دماغك. يعني ركز في الملعب دلوقتي. بنتايج 9 من 10 طبعا. بنتايج النهارده دغموم، كان بنتايج حطه في الشنكار. بنتايج حط دغموم النهارده في الشنكار، الراجل مش باين اصلا ما عملش اي حاجه، مفيش فعاليه هجوميه الراجل عملها. دونجا ما شاء الله عليه لحد ما طلع الراجل، هديله 8 ونص او هديله 9 من 10. الدباغ نفس كل اللعيبه النهارده كويس. ادم كايد بقى، لو اهتمنا بالكوره زي ما بنهتم بشعرنا، انت هتلعب كوره حلوه قوي. واحد هيجي يقول لي يا اسطى انا مش مركزه، اقول لك يا اسطى انا عارف ان هو مش مركزه من قبل انت اصلا ما تعرف ان في لعيب الزمالك هيجيبه اسمه ادم كايد. تمام مبدئيا اهو. بس الراجل انت بتلعب في مركز مش مركزك، على الاقل اعمل الواجبات بتاعت المركز اللي انت فيه اللي المدير الفني قايل لك عليها. لما لعيب تقع مني بدني في الدقيقه 60 وانت ما عملتش سبرنتين 3 على بعض، يبقى انت كده عندك مشكله. رساله للكابتن ادم كايد، يا كابتن ادم كايد اهتم بالملعب زي ما حضرتك بتهتم بشعرك. بس ده اللي انا حابب ان انا اقوله لك، ليس الا اهتم بالملعب زي في الملعب كده زي ما حضرتك بتهتم بشعرك، ولازم شعرك كده يتحرك وانت بتجري وتعمله لي كده وهو بيجري والكلام ده كله، ده بعد اذن حضرتك يعني ماشي. فانا مش هديك نقط، يعني مش عارف اقول اديك كام اصلا يعني. تمام طيب. ماتش حلو، ماتش جميل، الزمالك بيكسب والله بنبقى مبسوطين، وكان لازم تكسب النهارده الماتش ده عشان زي ما قلت لك الحلقه اللي فاتت تدي كتف للناس المنافسين بتوعك. انت بتدي كتف، انت ما خدتش الدوري، الزمالك لسه ما خدش الدوري وما ما خدتش اي حاجه، انت لسه الدوري طويل، فانت على الاقل بس بتدي كتف وبتريح نفسك ما بينك وبين المنافسين بتوعك بشكل عام. تمام. مبروك للزملكاويه، مبروك لكل ما هو زملكاوي. مش هنتكلم بقى في اخطاء وايه اللي حصل ومين، لان النهارده انا مش شايف اخطاء، مش شايف لعيبه عندها يعني اللعيبه كلها كانت بتلعب حلو قوي باستثناء ناصر ماهر. محتاج اعرف انت حلو ولا وحش ولا انت دنيتك معانا ايه، عشان انا دماغي يابا فيها مليون حاجه. ماشي. شكرا جدا ليك، ما تنساش تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب في القناه عشان نقدر احنا نكمل. وهنستنى بكره، وهطلع احلل بكره ماتش انبي والاهلي، او هتكلم على ماتش انبي والاهلي بكره ان شاء الله بعد الماتش.